الموهبة هي نعمة من الله يخص بها بعض من عباده. هل لديك موهبة تميزك عن غيرك؟ أنا عندي موهبتين، الغناء والتصميم. ما هي إذ كان يوجد، أنا راح أتكلم عن موهبة التصميم لأنه قليل اللي عندهم هذه الموهبة، والحمد لله أنا عندي. تميزت في تصاميمي طبعا. أنا وفلانة دفشانة مميزات في تصاميمنا. طبعا في كثير ناس بيقولوا في ناس مصممين، لا أنا حابة أقول أنا وهي الشغلة إنه أنا أصمم من جهدي الشخصي بإبداعي. فرق عن الناس اللي تقول عن نفسها مصممة وهي تستخدم قوالب جاهزة، يعني هم ما يتعبون إنما قالب بيمسكونه ويركبون في صور وانتهينا. أو في ناس تهايط تقول إنها مصممة وهم يستخدمون قوالب، ليتها قوالب الأفتر أفكت، لا يستخدمون قوالب السوني فايكس. صراحة ما أدري يستخدمونها، بس يلا هذا قدرهم. فحبيت أقول الحمد لله أنا تميزت بهذه الموهبة، وما شوف أحد صراحة ينافسني غير فلانة وبناتي قروبي طبعا على عيني وعلى راسي، وصحباتي البنات اللي مصممات. أما أنا أتكلم عن الناس البعيدة اللي ما تعرفني عن قرب وتحاربني وتقول إنها تصمم وهي الناس ما تعرف تصمم، ويبقون تلاميذ حليمة كسرات. فحب أقول لكم إذا أنتم مرة يعني ما تعرفون تصممون، عادي ترى أنا أقدر أعلمكم، لأنه أنتم بالأخير تلاميذي. والحمد لله بكل تواضع أنا مصممة، هذه موهبة الحمد لله من ربي. ويلا أنا أحب أشجع الناس الجديدة وحيي كل المواهب الموجودة، وأقول لكم استمروا، وكل واحد يبدأ من الصفر أكيد بيصير شيء واو. ولا تيأسون لما تقولون ما نعرف، في ناس يقولون ما نعرف نصمم، لا تعلموا، لأنه ما في أحد ولد يعرف، فتعلموا. إن شاء الله أنا راح أكون مساعدة لكم وما راح أقصر معكم. محبتكم حليمة كسرات.